مساء الخير، مساء النور، لاباس عليكم؟ بخير؟ كيف درتو مع هاد الساعة اللي تزادت بدون سبب؟ مسكينه كيدوخونا وحق الله العلي العظيم. صبر وصافي. الناس عشاق الكعبة صغيرة وهكا محبقه وحليلوه. انا بعدا الحلوة en général كتعجبني تكون صغيرة، كتكون متيوله، ولكن عاوتاني ديال المناسبات ضروري تكون شوية كبيرة. انا ولكن هكا ملي كنكون مصوبه غير للدار، هكا غير نشربها في الدار زعما. العفو. شنو سميتو، ملي كنبغي هكا نصوبها للدار، مثلا جايين عندي الناس ولا غير لراسي، مثلا بغيت نشربها مع اتاي، كنديرها هكذا محيطقه صغيرة، كتجي على مزويناتها وبهاد اللوين هكا مذهب. يا سلام، تعشقي تاكليها. انا بعدا كتعجبني هكا الكعبة والحلوه، ماشي غير الكعبه، المهم الحلوة كاملة كتعجبني فحال هكا صغيور. هانتوما شوفوا كيفاش جات متيوله وغزاله ما شاء الله. دابا نوريكم كيفاش تشكلوها ان شاء الله باذن الله. انا راه مصوره بزاف ديال الفيديوهات، ولكن راه كنعكزو نديرو المونتاج، واللي كيزيد يعكزنا اكثر هو انه ما كنلقاوش تفاعل على الفيديوهات. راه كنعياو نحطوا الفيديوهات زوينين وهذا، ولكن ما كنلقاش تفاعل، لا commentaire لا like لا والو، وصافي كنعكزو، كنبقاو نقولوا راه حنا كنخدموا غير على والو صافي. شفتوا كيفاش جات؟ كتجي معلكه، كتجي فنه وواحد المذاق ما نقول لكمش، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه كنت صوبتها في العيد هي والملوزه. الملوزه خلاص راه حطيتها وتبارك الله لقات واحد التفاعل. المهم كانت عندي واحد 1000 ديال les vues ديالها. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه عليكم.